على مايكل رامو كاين référence في l'Espérance، c'est une référence. مش كاين. référence. اما اليوم في l'effectif تاع l'Espérance ثماش حتى واحد تخزر تقول هذا l'espoir نتاع 30% من مايكل. نعرف اللي انت tu auras un discours plus ou moins diplomatique، ما تنجمش تمس جواراتك، ولكن ثماش واحد ترى فيه امل كونه باش يعمل حاجة كيما رامو، شوية خدمة و encadrement برك؟ فما جبنا والله، فما. انا l'attaquant اللي موجود توا عجبني بصراحه، معناها c'est معناها ال qualité اللي نحبهم انا يكونوا موجودين، يلعب بظهره مليح، il est puissant، يحضر مليح للملاعبيه اللي يجين، خاصة كي يبداو عندك معناها ملاعبيه في ال milieu terrain اللي يمشيو برشا القدام، كيما معناها الشعلالي ولا بالرمضان ولا بوغرين ولا بدري كي يجي على اليمين ولا الهوني، فهمت؟ donc tu dois ال qualité هذيك هي اللي تصلح للملاعبيه هذيك اكثر، surtout عندك بن حموده qui est en forme توا، donc c'est un attaquant انا اللي توا ال qualité نتاعو عاجبيني، فهمت؟ معناها c'est un bon attaquant. هما trois questions توا. deuxième، coach، يظهر لي الكلنا on est tout à fait d'accord اللي l'Espérance ممسوسه برشا psychologiquement. Ils sont un peu touchés sur le plan mental، ممسوسين، خاطر l'Espérance مش متعوده تخسر الماتشات هذوما ورا بعضهم. معناها خسرنا حمام الأنف، خسرنا ستيف، خسرنا مستير، ومن بعد خسرنا مقلين coupe. مش مستانسه، c'est normal. راهو اي ملاعبي، حتى même s'il est de très haut niveau، même s'il est معناها في club européen كبير، وقت اللي تخسر الماتشات هذوما، تخرج من ال coupe. انت شوف ال parcours اللي عملته ال PSG بعد ما خرجت Champions League، شفت ال championnat de France، ils ont souffert، فهمت؟ شوف المان سيتي بعد ما خرجت كيفاش، معناها قعدوا 10 ايام هما pour récupérer من الخسارة نتاع ريال مدريد. c'est tout à fait normal. وقت تبدا انت الهدف نتاعك الكبير والاسمى Champions League وتخرج من Champions League، c'est normal باش ça va toucher le groupe. Les deux questions لاصقين بعضهم. question الاولى، انت اليوم décideur في l'Espérance، كان جيت توا تجيك décision تقول لك واحد كيما برمضان يخرج ولا يقعد، ممكن ما حبيتش تسميها ما يصيرش، يخرج ولا يقعد نبيل معلول؟ والحاجة الثانيه، les convictions اللي تحطت، les principes de base اللي تحطوا، كيما مثلا صدق الدبشي في les cages، est-ce que ثم باش تصير révision في des décisions كيما هكا ولا لا؟ je comprends parfaitement كان ما تحبش تجاوب. لا لا، نجاوب، pas du tout. معناها كيما قلت انا قبيله، tout ce qui a été fait positif من عند راضي، on va le maintenir، on va le renforcer. واللي نشوفوه معناها، خاطر ديما فما des plus و des moins، positif و négatif، اللي نشوفوه معناها ما مشاش في l'Espérance نحاولوا نصلحوه، هذه مهمتنا. برمضان c'est un atout très important بال Espérance. C'est pas à moi de prendre cette décision، c'est au bureau directeur. لا، impossible، معناها il faut être fou باش تسال واحد تقول له تخلي برمضان يمشي، يقول لك ايه. برمضان actuellement c'est l'un des meilleurs milieux terrain en Afrique، مش في تونس.